مشاهدينا متواصلون معكم مع هذه الاجواء، يحضر معنا مناصرين اخرين، يحضر معنا مناصر صغير من المنتخب الوطني. تفضل، اليوم شحال تكون النتيجة ان شاء الله؟ نتيجة اليوم شحال توقع؟ نتيجة المباراة نربحوا ولا شنو؟ نربحوا، نربحوهم كاع. نربحوهم كاع. يلا. من الجزائر طبعا، ان شاء الله نتيجة مباراة 4 اليوم 0 ان شاء الله، حبايبنا لبنان، وان شاء الله نفوزوا عليهم طبعا. ان شاء الله. مفترق الجزائري، المنتخب اللبناني، منتخبين عربيين في اثنين، النتيجة ان شاء الله تكون لنا ان شاء الله، وحنا هذه من طامعين باش نلعبوا deuxième tour ولا نروحوا ان شاء الله. اجواء كيف الجزائر وخلاص، les Algériens. L'Algérie بلادي، on est là، on est là، on est là، ماما افريكا، on est là، on est là، on est là، كأس العرب، on est là، on est là، on est là.